مرحبا بكم في قناة معاني الأسماء. اليوم سوف نتعرف معا على أحد الأسماء العربية الفريدة والقليل من يسمي بها في وقتنا الحالي، ومن الأهالي من يتمنون تسمية أبنائهم بمثل هذه الأسماء الفريدة والمميزة. ابقوا معنا لتتعرفوا على معنى وصفات هذا الاسم. معنى اسم نسيبة. نسيبة اسم علم مؤنث من أصل عربي، مذكرها نسيب، والعامة يسمون به مصغرا نسيبة، وهو على صيغة المفرد جمع نسباء وأنسباء، من الفعل نسب بي ينصب نسيبا، فهو ناسب. يقال نسب الشاعر بالمرأة، أي تغزل بها ووصف محاسنها، والنسيب هو الرقيق من الشعر الغزلي الذي يتغزل به الشاعر في وصف جمال المرأة ومحاسنها. المناسب والملائم ذو القرابة والرحم، الشريف المعروف حسبه وأصوله. صفات حاملة هذا الاسم: إنسانة جميلة في شخصيتها وفي تصرفاتها، مما يجعلها لبقة ومهذبة في كلامها، بيتوتية وتحب المنزل أكثر من الخروج والانبساط مع الأصحاب، تملك حدسا عاليا أو ما يسمى بالحاسة السادسة، خزينة أسرار وأمينة عليها، مدللة ومقربة عند والديها، وتسعى دائما باحثة على رضاهم، مزاجية الطبع وحساسة بدرجة كبيرة. هل تجد أن هذه الصفات تتوافق مع من يحمل اسم نسيبة؟ ما هو الاسم الذي ترغب أن نكتب عنه في المرة القادمة؟ شاركنا بتعليقك. لا تنسى الاشتراك معنا في القناة ليصلك كل جديد، وشكرا على المتابعة.